السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا ومشاهدين قناة أبو زهرة الزراعية. ومعانا برضو الأستاذ أحمد في سؤال جديد هو بيحب يستفسر عنه. اتفضل يا أستاذ أحمد. احنا كنت اسال عن الفرق بين التكتل الخضري والتكتل والاكاروسات والتكتل الزهري. التكتل الزهري بجوز هلا ما يبينش لانه أو مش في وقت ظهر، هو زي ما حضراتكم عارفين هذا الأكاروس بتاعنا أهو واضح. دي أكاروسات طالعة اهيت، أكاروس. ده شكل الأكاروس بتاعنا، بيطلع في أي وقت في أي عمر في أي وقت من السنة. تمام. ممكن يطلع معانا وقت النموات الخضرية، ممكن يطلع معانا في وقت النموات الزهرية، ممكن يطلع معانا في أثناء الشتاء نفسه في شهر 11 و12. وبيزيد بالمناسبة بعد عمليات الجمع، يعني مع دورة النمو اللي هي من بعد عملية الجمع الأكاروس ده بيزيد. علاجه العلاج بتاعه إن أنا بنزل تحت منطقة الإصابة، من آخر منطقة للإصابة عندي بنزل من 30 ل 40 سم وأبدأ أقص. وفي الحاله دي زي ما احنا قلنا الغرض من النزول هو عشان خاطر ما اعملش انتشار للاصابه، لان زي ما حضرتك عارف الوصف معايا الاصابه طول ما انا بنقل من شجره لشجره. تمام. بالنسبه للتكتل الخضري هو بيطلع معانا في دورات النمو، يعني اي دوره نمو خضري، سواء بقى دوره النمو اللي هي بتيجي في شهر 7 او بتيجي في شهر 8 او في شهر 9، اي دوره نمو بتيجي ممكن بيطلع معانا التكتل الخضري. وده شكل التكتل الخضري على صنف العويس زي ما حضراتكم شايفين، لان هو احد الاصناف اللي هي بتبقى شرهة للاصابة بهذا المرض. ده شكل التكتل الخضري، وده دايما بيبقى متواجد في اوقات دورات النمو الخضرية اللي موجودة حاليا. احنا في اخر شهر يوليو. اما التكتل الزهري او الزحمه ده بيطلع في دوره النمو بتاعه النمو الزهري فقط، اللي هو في شهر 2 و3 او 4، وده بيبقى واضح على الشماريخ الزهريه. ولكن طريقه العلاج بالنسبه لكل الحاجات دي واحد، اللي هي عمليه القص باستمرار 30 سم لورا 30 سم لورا. وطبعا في اثناء التزهير التكتل الزهري احنا بنراعي هنا شويه حته الرجوع، بنراعيها ان احنا ما بنرجعش كتير عشان خاطر ما ياثرش على الانتاج. تمام. بجانب برضو بدات تظهر ظاهره معانا في التكتلات الزهريه، ان احنا بنلاقي الشمراخ نفسه في كتف منه متكتل وباقي الشمراخ سليم. تمام. او العكس، تلاقي الشمراخ كله متكتل وفيه كتفين سليم. فعشان كده بنقول يا جماعه مش كل مش في التكتلات الزهريه ممكن ابقى مستمر بالقاعده اللي هي بتقول انزل بعد التكتل ب 30 سم. المهم هي طريقه العلاج. طريقه العلاج وهي ان انا مجرد ما اقص لازم ارش ماده فطريه كويسه. الماده الفطريه دي عشان تقضي على الايه الفطر اللي هو بيعمل على انتشار الاصابه. برضه هيدروكسيد النحاس. يفضل هيدروكسيد النحاس. وممكن بقى نخش بمواد تانية بعد كده زي سيفونات المثال او الدايفينوكونازول مع اللي هو ماده الامستار طوبي. تمام. معانا برضو نفس الكلام في اوقات التزهير. احنا بنبقى في اوقات التزهير بنستخدم المواد اللي هي مزدوجه الفاعليه، اللي هي تجيب معانا التكتل اللي هي الفطر اللي هو بيسيب التكتل مع الفطر البياض الدقيقي او الانسراكنوز. المهم في موضوع التكتلات ده عشان نقلله هو عمليه القص المستمر. دي اكتر حاجه بتقضي عليه، مع علاج اعفان الجذور باستمرار، ان انا ما اديش فرصه ان اعفان الجذور ينتشر عندي في التربه او ينتشر في الارض. وده بيجي عن طريق عدم انتظام الري. طيب هذا بقصه لازم برا المزرعه لازم مجرد ما انا مقص لازم بيكون معايا على طول العماله ورا مني، يعني في عماله شغاله بتقص وعماله بعد ورا منها بتبدا تلم المخلفات بتاعه الاكروسات دي وتبدا تتحرق بره المزرعه خالص، او في اي محرقه داخل. ممكن تنتشر بالجو وترجع على الشجر. الحشرات النهارده ودي نقطة كويس إن حضرتك سرتها، لأن أنا في نقطة بتصار معظم أصحاب المزارع يجي على التكتل الزهري ويكسل يشيله أو يستخسر يشيله لك أصله بينتج. ده غلط، لأن التكتل الزهري أصلا أنت لو سبته الإصابة زادت بمعدل، لو كانت 20% هتبقى 50% أو 60%، مجرد حضرتك إن أنت استخسرت تشيله. يفضل مجرد ما التكتل الزهري يطلع يتشال فورا، وإلا أنا كده هعمل على انتشار الاصابه بصوره اكبر في المزرعه. بس ده اكتر ما كل ما هو متعلق بالاصابه. لو جينا نقول سبب الاصابه، هي الاصابه دي بتبقى ناتجه عن الفطر اعفان الفطريات عموما. هو فطر الفيوزاريوم اشهرهم، فطر الفيوزاريوم مع الحلم الدودي، هما الاثنين مشتركين في خروج البراعم المتكتله. بس تسلم، مشكورين.
السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وشرفتنا يا استاذ احمد ونورت مصر كلها والله. نوركم. السلام عليكم ورحمه الله. شكرا.